شتك البطل باقي ناعس، الفجر كيأذن، نوض المعلم. احسن حاجة هي تصلي الفجر في وقته. المهم الاخوان فقنا، طوينا المانطه ديالنا، قادينا بلاصتنا كيف ما شفتوا. وغنقول لك عاوتاني انت ولا انتي صباح خير. مشينا حكينا السنات ديالنا وتوضينا والتحقنا بالمسجد، صلينا صلاة الفجر مع الجماعة. احسن حاجة هي تصلي صلاة الفجر مع الجماعة، كنقولها وكنعاودها. اليوم الحد الاخوان انا ما خدامش، الخال عندي شاد واحد الخدمة في واحد الفيرما وعيط ليا باش نتعاون معاه. بزاف ديال الناس الاخوان عارفيني خدام في السوق، ولكن جا هاد ال bricoleur ما خاصنيش نزقلو، الراجل راه بحالو بحال الفاس فيما مشى كيحفر. المهم ديما نديباني راسو. ونخليكم مع الاجواء ديال العمل، راه اي حاجة كنبارطاجيها معكم الاخوان. من بعد ما سالينا الاخوان داك ال bricole، صلينا الظهر ديالنا. واحد المسجد الاخوان كيتبنى خدامين فيه الحمد لله، معاونين عليا انا وشي اصدقاء. المهم كيف ما شفتوا جينا باش ننظفوه ان شاء الله. ما كرهناش من كاع الدراري الا كان حداكم شي مسجد هاني الانسان ياخذ واحد ساعتين من وقته في السيمانة ويجي يتعاونوا الاصدقاء ويتعاونوا على المسجد وينظفوه، راه ما فيها حتى شي عيب، اجر كبير عند الله سبحانه وتعالى. المهم انا صورت لكم غير بعض اللقطات، كنبغي نبارطاجي معكم اليوميات ديالي. المهم من بعد ما ادينا الواجب الاخوان، راكم عارفين خوكم اسامة l'entraînement هي اللي عمرو ما يفرط فيها. درت اونتوني وجيت لهاد الدريجات هادو، وهاد الدريجات كيعرفهم غير ولاد اسفي، الدريجات ديال البيرو عرب والعذاب الاخوان. وبزاف هادشي والله الا بزاف، الركابي كيتحشوا لك والمشيه كتبدل. ونخليكم مع الاجواء الاخوان ديال l'entraînement. ونقول لكم واحد الحاجة، غادي يوصل واحد الوقت في حياتك غادي تولي باغي غير راحة بالك، غادي تولي tranquille وبعيد على صداع الراس، غادي تبغي تولي تخدم غير على راسك وتقابل صلاتك ورياضتك، ولا انت كتعني شي حاجة لشي واحد ولا شي واحد كيعني لك شي حاجة. ونخليكم الشباب مع الاجواء ديال l'entraînement كيفاش دازت. جينا للدار الاخوان بينا نتكاو شوية، عينا اليوم واحد شوية. هي اتصل بيا واحد السيدة مولات القهوة كنت خدام عندها شحال هادي، وراكم عارفين اليوم كاين اول ماتش ديال المونديال كانت لعبه قطر، ما عندنا ما نديرو الاخوان. وقت لما جا الخير راه كينفع، سبحان الله ملي كيجي الخير راه كيجي بالمرة. الدري اللي خدام عنده اليوم واحد الغرض، ما قدرش نقول لا. كيف ما شفتوا لبسنا حويجاتنا تقادينا صافي، قلت نتوكل على الله. مشيت بديت الخدمة كيف كتشوفوا، نيت نتعاونوا غير مع الصيد كيف ما كتعرفوا هاد الايام كلشي غلا الله يصوب. المهم بغيت نقول لكم هاد القهوة كنت خدام فيها مني كنت كنقرا في الباك، كنجي من المدرسة كنجري باش نوصل بكري. الحمد لله حتى السيدة اللي كنت خدام عندها كانت مقدره الظروف ديالي، كانت كتعاون معايا مني كنكون في المدرسة، حتى الدراري اللي كنت خدام معاهم كانوا كيتعاونوا معايا. كنت كنضبر على راسي فاش ما كان. حتى انت كتبغي تضرب حطيطه بحال الناس، كتبغي تخرج مع العشران تلقى الفلوس في جيبك. المهم بقات ليل مع الوقت الحمد لله. المهم نخليكم مع الاجواء ديال القهوة. المهم الاخوان نهارنا شفتوه كيفاش داز، وكنتمنى يعجبكم هذا ال mini vlog. راه كاع اليوميات ديالنا كنبارطاجيهم معكم. بغينا منكم شوية ديال ال support، راه غنخلي لكم ال lien ديال اليوتيوب وال lien ديال الانستغرام ما كنخلي فيه les stories ديالي. ونتلاقاو في vlog جديد ان شاء الله. Goodbye.